وتركوك قائما. الله الله. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. والله خير الرازقين. الله الله الله. والله خير الرازقين. الله ما شاء الله. والله خير الرازقين. الله الله أكبر. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. ما الحاقة وما أدريك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. حلاوة يا مولانا. حلاوة حلاوة يا مولانا. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. الله الله. جميل. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. الله. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. ما شاء الله. جميل. فهل ترى لهم من باقية. جميل. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. صدق الله العظيم. جميل جميل ما شاء الله.